الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبارك على محمد وازواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ارحم امتي بامتي ابو بكر، واشدهم في رجلاه عمر، واصدقهم حياء عثمان، واقواهم علي، وفاطمه سيده نساء اهل الجنه، والحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه، وحمزه وسد الله ونصر رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تقادر ذنبا. اللهم الله في اصحابي لا تتخذهم مرضا من بعدي، فمن احبهم فبحبي احبهم، ومن ابغضهم فبغضي ابغضهم. خير امتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم ايد الاسلام والنصارى واذل الشرك والاشرار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل اخرتنا خيرا من الاولى. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واغفر من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه